ازعج يا عم الناس كلهم، احنا هنروح الشهداء بنحلي يا عم. الشهداء يا عم بنحلي يا عم. صابرين للكل. نتنياهو لا اله الا الله. انت والامريكان كلهم معانا، احنا معانا الله. تكبير. معانا الله. تكبير. الله اكبر. لا اله الا الله. لا اله الا الله. الله اكبر. انت استشهدت يا عم. ما ضليش الا ولد، الحمد لله، وانا وياك وكل الشعب الفلسطيني. لو معناش سلاح تكفر نموتهم يا عم. قول ليش وزعت حلو هنا؟ ليش وزعت؟ عشان اولادي كلهم استشهدوا وزوجتي يا عم. ما ضلليش الا ولد كان واقف على باب المخبز يجيب خبز. فاهم كيف؟ وانا رحت اجيب عبي قلم ميه. تكبير. الله اكبر.